عسلامة الناس الكل. فيديو اليوم هي ريزيدنا 102 méthode de travail et organisation. في فيديو اليوم باش يكونوا فهم 4 بارتي. البروميير بارتي باش نحكي لكم على النومبر دو ليكتور اللي عملته في ريفيزيون للريزيدنا والديفيرونس entre les différentes lectures. دوزيام بارتي باش نحكي لكم على الميثود دو ترافاي اللي استعملتها في الريزيدنا. في التروازيام بارتي باش نحكي لكم على ان اوتي دو ترافاي اللي عاوني على الاخر في الاورغانيزاسيون باش نعرف انهم لي كور اللي قريتهم انهم لي كور اللي ما قريتهمش اي سورتو انهم لي كور اللي متمكن منهم وانهم لي كور اللي مانيش متمكن منهم. كاتريام بارتي باش نحكي لكم على كيفاش تنظموا النهار نتاعكم to get the most out of each day وباش تقراو لو ماكسيموم دور في كل نهار. دونك نبداو البارتي الاولى نومبر دو ليكتور اللي استعملته. بالنسبه ليا كي حضرت الريزيدانا عملت 3 ليكتور اي دومي. La première lecture date le 20 juillet حتى le 2 octobre. Une demi-lecture entre le 2 et le 9 octobre. تنحكي لكم عليها بعد. Une deuxième lecture entre le 10 octobre et le 29 novembre. Et une troisième et dernière lecture entre le 30 novembre et le 23 décembre. وين عدينا l'examen national. Donc, بالنسبة للبروميير ليكتور استعملت فيها الميثود اللي كنت نستعمل فيها اكسترنا كاملة واللي مشيت معايا اللي هي ميثود نتاع spaced repetition. بالنسبة للدومي ليكتور entre البروميير et دوزيام ليكتور عاودت فيها جوست الكورات الصعاب اللي مانيش نتمكن منهم باش كي ندخل الدوزيام ليكتور نكون ابري متمكن من تو لي كور. اون دوزيام ليكتور نتاع شهر ونص و اون تروازيام ليكتور فيت في جوست عاود قريت فيها الكورات قريت فيها الحاجات المهمين وعاود خدمت كالكو زيكزارسيس اللي ظهروا لي بالحق ياسر مهمين وخدمت فيها لي زيكزامان بلان. دوزيام بارتي ميثود دو ترافاي. الميثود دو ترافاي اللي استعملتها كيما قلت لكم توا هي الميثود نتاع سبيس ريبيتيشن. الميثود هذه استعملتها في البروميير كوش نتاعي et elle consiste en gros à répéter les cours après un intervalle de temps de plus en plus espacé حتى لين نتمكنوا من الكور هيك. دونك في البروميير ليكتور كل كور بعد ما نقراه نعاودوا ابري ان جور وبعد نعاودوا ابري 7 جور. باغ اكزومبل اليوم قريت كور ابانديسيت خدمت لي زيكزارسيس نتاعو وتمكنت منه. من غدوه نقرا ان اوتر كور باغ اكزومبل ulcère gastro-duodénal وفي العشرة نتاع الليل نعاود نقرا الكور نتاع ابانديسيت جوست اون ليكتور رابيد. الحاجات الباهيه في الميثود هذه هي انك وقت اللي تعاود تقرا الكور جوست بعد ما كملت قريته بور لا بروميير فوا وجوست بعد ما كملت خدمت لي زيكزارسيس باش تفيق برشا دي ديتاي فلتهم في البروميير ليكتور. دي ديتاي كنت ما تفيقش بيهم كان عاود قريته بعد شهر ولا بعد شهرين. قبل ما نكملوا لازم نحكي لكم على الحاجات الخايبه في الميثود هذه. كان تستعمل الميثود هذه حضروا رواحكم من الاول انكم ما كومش باش تخلطوا تعاودوا تو لي كور اون دوزيام اي اون تروازيام فوا. راهو صعيب ياسر سا كونسوم بوكو دو طون وكان ماكش ديدي من الاول للميثود هذه راك يو ويل فول بيهايند وباش تدخل في سيركل فيسيو نتاع ما خلطتش تستريسي ما تقراش برشا تزيد تستريسي تدخل فيك سيركل هيك. دونك من تو كان باش تستعملوا الميثود هذه حضروا رواحكم انكم ما كومش باش تستعملوها توت لي ماتير ما كومش باش تخلطوا تعملوها توت لي ماتير. دايوغ سيتي لو كا بور موا رغم اللي الميثود هذه نخدم بها من الاكسترنا وقت اللي جيت نعمل فيها في الريزيدانا استعملتها بالنسبه للماتيريال جي ان الكل وبعد لقيت روحي وخرت ياسر على صحابي. دو ان على خاطر بديت جمعه بعدهم دو خاطر قعدت نخدم في الماكينه وقعدت نترينا باسكيت ودو 3 على خاطر دخلت كرة السيكل الكل دوكو وخرت على صحابي دخلت في البير بريشر نتاع لازمني في ساعه نكمل البروميير ليكتور باش نخلط على العباد وباش ما يفوتونيش برشا. دونك ما استعملتش الميثود هذه بالنسبه للماتيريالات جي 2. دونك كانكم باش تستعملوا الميثود هذه حضروا لوحدكم الاول انه عادي ما تخلطوش وعادي انكم توخروا بالنسبه للبروغرام تاعكم. تو بعد ما حكيت لكم على الميثود دو ترافاي حكينا على قداش من بيريود باش نحكي لكم على ان اوتي اللي يعاونكم ياسر في الاورغانيزاسيون. دونك الحاجه اللي استعملتها هي جوجل شيتس. باش نحط لكم لنا تصويره نتاع جوجل شيت اللي استعملته انا وتو باش نفسر لكم كيفاش عمرته بالضبط. دونك اول حاجه نكتب لي نون نتاع لي زوبجيكتيف نتاعنا قدام النون نتاع كل اوبجيكتيف باش نحط الدات اللي قريتو فيها بور لا بروميير فوا. قدامها نحط الدات اللي سوبوزي نعاود نقراه بور لا دوزيام فوا دونك ابري ان جور. الكاز اللي بعدها باش نحط فيها وقتاش سوبوزي نعاود نقراه بور لا تروازيام فوا. دونك نون دو لوبجيكتيف الدات اللي قريتو فيها وقتاش سوبوزي نعاود نقراه وقتاش نعاود نقراه بعد بجمعه. بعد وقت اللي نقرا الكور هيك نحط اون كولور في الكاز حسب الكور هيك ساهل ولا صعيب. دونك شوف نفسر لكم كان قريت اليوم ابانديسيت ولقيتو ساهل باش نحطو بالاخضر نلون الكاز بالاخضر. كان لقيتو متوسط باش نلون الكاز بالاصفر وكان لقيتو صعيب باش نلون الكاز بالاحمر. دونك وقت اللي كملت البروميير ليكتور الكل
وكي الجمعه اللي حكيت لكم عليها من الاول انتر بروميير اي دوزيام ليكتور، شفت انهم لي كور الصعاب اللي مانيش متمكن منهم، يعني اللي ملونهم بالاحمر هيكم هما الكورات اللي عاودتهم قبل ما ندخل في الدوزيام ليكتور، باش هكاك على الاقل وقت اللي كملت البروميير ليكتور متمكن من تو لي كور ولا على الاقل اغلبيه لي كور. نجموا بعد تزيدوا دوتر كولون، انا حطيت باغ اكزومبل 4 كولون بور لي سيري دي 4 فاكولتي، نحط فيهم اون كولوراسيون فيرت كان سيري باهيه وتصلح ونحب نعاودها في الدوزيام ليكتور، روج كان سيري ما عجبتنيش، وين كولور بلو سيل كان سيري هبطت بعد ما انا قريت الكور، دونك جي با يو لو طون باش نخدمها، باش نفيق في الدوزيام ليكتور ونعاود نخدم السيري هيك. بعد بور ما فاسيليتي لا تاج زدت ان اندكساج ا غوش حسب الماتير، دونك باغ اكزومبل لي كور الموجودين في الهيماتو الكل رقمتهم واحد، اللي في الريال الكل رقمتهم اثنين، شيرورجي رقمتهم ثلاثه. بعد سما فاسيليتي لا تاج وقت اللي حبيت ننظم لي زوبجيكتيف، نعمل ان تري سامبل وهكاك يجيوني منظمين بار سبيسياليتي. توا كاتريام بارتي نتاع الفيديو كيفاش تنظموا نهاراتكم في الريزيدانا. بالنسبه لي انا اهم حاجه في الريزيدانا هي تنظيم النوم. بالنسبه لي انا نرقد 8 شويه في الليله، كل يوم نرقد نص الليل، نفيق 8 متاع الصباح، بعد ما ندوش ونغسل وجهي وناكل فطور الصباح نبدا القرايه بين 8 ونص و 9، نحاول في السيسيون تاع الصباح نعمل بين 3 و 4 سوايع قرايه بعد وقت الفطور، بعد الفطور نعمل سيسيون تاع قرايه بين 3 و 4 سوايع كيف كيف وقت العشاء، بعد سيسيون الليل تكون اخف شويه بين ساعتين و 3 سوايع، وفي الاخر نخلي بالعشرة تاع الليل ونص الليل باش نعاود الكور اللي قبله، وكان عندي كور عنده 7 ايامات بيت لازمني زاد نعاودو. دونك فوالا لورغانيزاسيون تاع الايامات. من تو راهو باش يجيوكم ايامات تقراو فيهم برشا، تنجمو تقراو بين 14 و 15 ساعه، كيما باش يجيوكم ايامات باش تقراو فيهم 4 و 5 سوايع وما تنجموش تقراو بالكدا. ننصحكم في لي بيريود اللي الموتيفاسيون ناقصه تخدموا بزايد اكزرسيسات وتعاودوا تقراو لي كور بالميثود نتاع سبيس ريبيتيشن، على خاطر كل ما حاولت نقرا كور جديد وانا مانيش منتلي ريدي، مانيش موتيفي، نلقى لي الكور هيك مانيش باش نقراه بالكدا، باش نحطو بالاحمر في الكاس في الجوجل شيت، وبعد لازمني نعاود نقراه اون دوزيام اون تروزيام وممكن اون كاتريام فوا جوست باش نتمكن منه، الوغ كو الوقت هيك كنت نجم نستغلو في اون دوزيام ليكتور نتاع حاجه ديجا قاريها ديجا متمكن منها وترجعني في الريتم نتاع لي فيكتوار نتاع كور هذا قريتو بالكدا، ليكزرسيسات هاني خدمتهم بالكدا، وهكاكا يو كان بيلد اون ذات مومنتوم وتزيد تقرا كورات اخرين. قبل ما نكملوا الفيديو باش نحكي لكم على اون استوس نستعمل فيها من الاكسترنا تعاوني على الاخر في الميموريزاسيون، عاونتني في الميموريزاسيون نتاع لي ستاد تي ان ام نتاع لي كونسير بونكو بولمونير، وعاونتني باش نحفظ لونتيبيوثيرابي في كور لانفيكسيون رينير. هي الميثود نتاع المايند كاسل، يستعملوها لي شامبيون دو موند تاع ميموريزاسيون، ميثود معروفه ياسر، تلقاو عليها برشا فيديوهات في اليوتيوب، مانيش نحكي لكم ياسر عليها. حاولوا تعرفوا على الميثود هذه، كان عجبتكم تنجموا تخدموا بها طون ميو، سا فوز ايدرا انورميمون. بالنسبه لي انا باغ اكزومبل التابلو نتاع تي ان ام قريتو مرتين كهو في ريفيزيون كامله، ودخلت نعدي وانا متاكد 100% من كل اورغان وين موجود في الكلاسيفيكاسيون هيك. سينو قبل ما نكمل الفيديو باش نعاود نذكركم بيان سور اللي لي ميثود اللي حكيت عليهم واي حاجه حكيت عليها في الفيديو هذه هما الحاجات اللي مشاو معايا انا، كيما ينجموا يمشيو معاكم كيما ينجموا ما يمشيوش، دونك اكسبيريمونتي من الاول سورتو في الشهر الاول مع ديفيرونت ميثود ترافاي، القاو الريتم نتاعكم اللي يساعدكم، اعملوا اون روتين كي فا فاسيليتي الحكايه نتاع انك تفيق كل يوم وتريفز، ما تخليوش كل يوم الياتوار، حاولوا اورغانيزيفو باش تعرفوا كل يوم شنو باش تقراو من غدوه، ça vous faciliter énormément la tâche. sinon 6 اشهر جايين 6 اشهر صعاب باش تتعداو بفترات باهيين كيما باش تتعداو برشا فترات خايبين وين تحسوا العباد فايتينكم وين تحسوا روحكم ماكمش خالطين. حاب نقول لكم اللي الناس الكل تعدينا بيها وهنا نجحنا وتعداو 6 اشهر ويقعدوا كان ذكريات، وان شاء الله العام الجاي توليو دي زانترن، وان شاء الله العام اللي بعد توليو دي ريزيدون. بون شانس، سيسوا على رواحكم، استحفظوا على رواحكم. لو فات انكم تخرجوا منها لاباس بالرسمي اتش ان اتشيفمنت، ماذا بينا كان الكل تجيو بيان كلاسي والكل تاخذوا لي سبيسياليتي اللي تحبوا عليهم. امل مفيد، اهم حاجه استحفظوا على رواحكم، 6 اشهر يتعداو و باي.